ما عشان بس رغبة أبوي، ما أشوف نفسي شاعر، ما بتقيل من نفسي، بس إن الشعر من كثر ما إني أحتم الشعر فما أطرق على نفسي شاعر. أحيانا أكتب، أحيانا أكتب بس. طيب بسمع منك بيتين. طيب لك أنت بيتين لك أنت. يقول أبو عيد: أجر صوتي وأذكر الليل الحزين، لعل في جري تعود لدارها، وأنا أدري إن صوتي بنبرة الحنين اللي يشقق روحي بأشقابها، طيفه يسايرني وأنا ما أقوى الطعين، طعناتها بصدري يقوى وجاعها، إذا الأرض ضاقت بما ترضاني زبين، لا بحرها ولا سهلها وجبالها، ما أدري متى كطيب جرح الدفين، ما أدري متى الأيام تفتح بابها. يا سلام سلام. أنا أحب